على الحركه اللي حصلت امبارح بعد الجول بتاع فيش الصوت. وجمهور كفر فيشا كله على دماغهم فوق. واتمنى من الناس تقرا الاخبار. شكرا. شكرا جزيلا يا كابتن. يعطينا الميكروفون العسكري الكبير يا ريت. الاثاره يا عيني على المتعه، يا عيني على الاثاره على طول. محمد عبد المجيد احبائي الكرام 10 على 10. عبد حسان الفردة الصحية، الفردة الحية في فريق الاخلاص زي ما انت عايز تقول نكتب عبد الناصر رقم 16. عبد الناصر خطير والاول عبد الناصر الله حرها خرها يا عين يا عين. في مشاهدة من فريق الحمول، المشاهدة وحيدة هي اللي تكفي لسه بتاع الهدف. الله حرها خرها ولا هدف لقاء. والله لسه البداية، لسه الفريق يجس النبض، لكن له الخماس والاخلاص كان عازم على حرص هذا النقر. كثيرة ابو المكارم عشان اوثقها بس. تقدم ايه؟ الشيل الدبابة على طول. عبد الغني تدور يا ولد على المغمد. الشيل الواقع بقى جوه. هي الهداف لسه بيدور ده معدي كان ايه؟ على طول عبد المجيد بيعلق واحدة وهوبا. ايه يا ترى خرج ما خرجش، لكن جدعات ما بيخافش عند عبد الغني احمد ياسر عايز يعدي احمد ياسر لسه معدي على طول. ده حكم اللقاء مصفر حاسس يلعب الكوره على طول. الشيل الهداف يا الله طلع حرقه محمد الشيل ولا لو شغل بقى ماكينه طلع الفريق والله يعني هي معناها على طول. الشيل الكثير لازم ينافس كده، لازم يرجع يدافع زي ما كان بيدافع. عبد الغني رافت سعيد على طول. يا عين عبد المجيد الفنان حمامه لسه بيدور عداه وهوبا. يا ولد يا عين ضغط العقد نلعب الحراس يعني ياسين مش ممكن. لا العبود الطمر التسلل الحمام ده يعود اللقاء مع الدنيا. عبد الغني بيعلق مش ممكن. شوف العودة وثاني يا مخرج تسديد ايه، لكن فين يا راجل فين؟ محمد يا راجل احمد ياسر لازم يتك على نفسه على طول. هو كوتش سعيد يا ولد لكن هو لازم تاكلين جاد صاحب الطلقات وهوبا وعبوده بيخرج. ترجع بقى على طول محمود دياب ومحمد سعيد بتعمل ايه يا راجل؟ على طول تتلعب الكوره مره ثانيه عبد حسان الراجل، لكن نجري اللقاء وعبد حسان يرجع للثاني عايز يجرب واحده، لكن على طول من اوعى الراجل ده هوبا. لكن محمد سعيد عايز ياخد من الكوره قدر عايز يا ولد الحراسات تقيل والكوره زي ما قال الكابتن محمد هيعزز بقى اهدافه بهدف اخر. الجاري بيوجه زمايله على طول. النهارده مباراه كبيره، شفنا الزاويه شفنا سريات، يعني كل واحد احتفظ نقطه في هذه المجموعه. من عبد الغني سكولز الشيمي سكولز مره ثانيه. عبد الغني يا عين يا جماله عبد الغني والحكم في السكه ده اهو. هنعمل ايه يا ولد؟ عايز يعدي لكن تطلع بره الكوره. ضربه ركنيه ولا حاسب ايه؟ ضربه حره تتلعب على طول، لكن حكم اللقاء بيوقف الحكم. ضربه حره هيلعب على طول محمود عبد الغني بيعلق واحده وهوبا خطوره. عبد الغني مره ثانيه ولد ولسه بقى عبده بيدور عبد المجيد الهداف. فلسه هدفه بقى يعني في الوحده المحليه. يا عين النهارده يعني ليس في الامكان اكثر من مكان. عبوده بغير الملعب هناك عند عبد الغني سكولز نجم كبير يا جماعه، عارف بيعمل ايه توجيهاته، لكن بيغيب ايضا الفرد الثاني بقى النجم الجمال طبعا اللعيب احمد كمال السفاح على طول من يا ولد لسه على طول تطلع الكوره ضربه ركنيه لصالح فريق الحمول. طبعا الحكم اللقاء بيسدد كده على اللعيبه في ارض الملعب.
كورتين يا دوب لسه التطور يا الله. عبد حسان رافض سعيد ولد رافض الفنان رافض اللاعب كده عايز يجرب. لا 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 خلاص خلاص وقريبين جدا من هدف التعادل. وهي عبد الفنان هيعمل ايه؟ بيعلق واحده هوبا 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 يا سيدي على هوبا ممكن لا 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 الجاري ضربة حرة لصالح فريق الاكماس كده على طول ملعوب الكورة. وعبودة كان عايز يعمل مشوار لكن الكورة كده غير بره رمي السنة فاضل اللي كان تغيير في المباراة الماضية. وهل يا ترى حكم اللقاء قال ايه الكورة تخطط ما تخططش؟ معانا بقى الشناوي انور السيد ولكن كابتن عبد العزيز مطوع مصفر حاسب ضربة ركنية لان هو كاميرا والمتعة ورسالة سلامات اللاعب اللي موجود على الارض. الف مليون سلامينا على طول عبد المجيد من هنا الشيل الفنان يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني الشيل لسه بقى عبد الغني عايز يسند كده على طول على حد جاي من الخلف كده ما بيش غير احمد عبوده يا سلام يا جمال يا جمال الفنان السيف في العالم ايه انفراد حط يا راجل جول حط يا راجل جول يا خبر ابيض مش ممكن يا عبد الغني مستر اسيست العالمي مستر اسيست ايه حاط الكوره بالكربون يا حبيبي بالكربون يا ان تسجل الشيمي ورجعت لك الشيمي جول الشيمي يا راجل فين يا راجل حرام عليك. عملت كل حاجه في الكوره يا راجل عملت كل حاجه في الكوره دقيقه واحده وقت ما يضيع منك لله يا راجل عملت كل حاجه. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام انا شعبان لعبد الناصر الهداف هل يا ترى هيسيبها واحده وعبد حسان يا عيني يا الله على طول لكن حارس المرمى الكوره كده بتترد منه. انا لو اتكلمت مشهود له ايضا بالعداله في كل البطولات. الكل يشهد عشان احنا طلعنا اهو ترى الحماس محمود استعادة روح حكم اللقاء لابد يكون يعني المتعة والإثارة وجمال التحكيم واخطاء التحكيم من متعة كرة القدم وكارت اصفر لرقم اما ده هيسيب كده تعدي يا راجل كانت معديه الحارس كان يبدا هجمه محمود دياب بيعلق واحده يا ولد ايه يا الشيله بقى يا عين عامل اللي عليه محمد سعيد. يلا يا عبد غني يلا يا شيمي يا عين على التوسيع يلا يا عبود ايه جول يلا جوري هناك ملعوبة الكورة لسه بيدور والراجل كده جيب سكة عبد الغني ايه اي حاجة بدون عنوان تطلع بره لرمي التنس. مش ممكن بقى ولا مباراة غريبة هو عبد حسان يا سلام يا محمد سعيد وعبد حسان خلي بالك من مقابل 3 على 2 يلا يا راجل يلا عبد الغني الشيء متأخر تعب الشيء الا واحد ولا هو ولكن بنأدي اللي عليه
هنا كابتن محمد وفيه. وكرة القدم ده الكثير والراجل تاني مرة وبطاقة سترة. محمود عبد الغني عنده إصابة. المنيل هو السين الفنان يا الله على كرة القدم متعبة وجمالها. الكرة وعبد حسان جاي من الخلف. خلي بالك من عبود على طول. وهوبا الهدف الثاني هو عبد دفعة والله هو شايفها كده ضربة حرة دفعة في ظهره عبد حسان على طول. يلا يا راجل الشامي ارجع عبد الجليل ارجع الشامي على طول. اضغط يا راجل يا سلام يا سعيد يا سلام الهداف. وهوبا يلا عبد الجليل هو جاي عبد الطول الخلف ده عبد الجليل وهوبا حط يا راجل يا سلام مش يا سلام يا محمد عم جيت عارف حلو فارق يعني بيقطع عبد حسان ومحمد سعيد. يا سلام يا محمد هراها وعبد حسان تاني يخبط في يمينه وغرايب وتروح لعبد حسان خبرات كبيره عارفه بواحده خالص مسافات بواحده يا راجل. يا سلام يا محمد سعيد سامي حسن ومحمود عبد الغني